سامي فهري ربي يفرج عليه البنات والعائلته وكهو، معناتها هذاك اش نجم ندعي له تو ولا نجم نقول عليه. هل عاطف بن حسين تبع معناتها قضية سامي الفهري من الاول؟ ساندوا، ازروا، كلموا، قالوا malgré مش ممكن تصير مشاكل بيناتنا، نقول لك انا خدمت معاك، بديت معاك في مكتوب الاول والثاني، معناتها ما شفناكش حتى في فيديو عاطف معناتها تآزر سامي الفهري. معناتها احنا اختلفنا عاد، اختلفنا بالكدا، اختلفنا معناتها ماناش معناتها كيفاش تقول، ماناش مع بعضنا وقت اللي صارت له المشاكل نتاعو. انا ما جي معناتها ما كنتش في حاجة اني نمشي لسامي الفهري نقول راني ازرك، يعني كنت معاه، معناتها كنت نتصور روحي لاخر وقت اني معاه. فهمت؟ لين حسيته رفض، معناتها رفضني، معناتها dans quel sens، معناتها كيفاش وقع التعامل معايا مع شخصي ما لقيتلوش تفسير. فهمت؟ هذاك علاه وقعت قطيعة، معناتها من بعد انا ما عادش نجم نرجع ونولي معاك. فهمت؟ فتمنيت له الخير ومشيت على روحي وكا، معناتها مانيش شنو معناتها نعمل فيديو ونساند في حد وين الواه فاش قام. معناتها خاطر شفنا حمله كاملة على قناة التونسية. والله هي اخزر راهو فما برشا حملات هي تصير في تونس، معناتها احنا ماذا بينا على حملة نظافة ساعة في تونس. فهمت؟ تتعمل ساعة كبيرة، مش كان على حشاك الوسخ البراني، معناتها حتى الدخلاني ماذا بينا نعملوا عليه حملات نظافة. فهمت؟ باش ينظاف. وقت اللي تنظاف النفوس وكذا، وقتها ما عادش نساندوا بعضنا في فيديوهات. فهمت؟ تتعدى في التلفز وقت تولي الامور مريقله. فهمت؟ اما وقت اللي الامور مش مريقله ومش منظمة، نوليو نشوفوا حملات اللي هي اقرب زاد شوية للنفاق، معناتها مع احترامي البرشا ناس تعداو في الفيديوهات هذيك ولا كذا، mais نعرفوا بعضنا. انا ديما نقول انا توانسة نعرفوا بعضنا، معناتها فما تحاولوش تغطيوا عين الشمس بالغربال مرة اخرى. تقول انت، انا حسب ما فهمت كلامك هدف من الفيديوهات هذوكم التقرب من سامي الفهري، معناتها فما منه وفما اللي زاد يطلب في الصفح، وفما اللي يعتذر، وكل واحد ما هو اسمع. هي راهو احنا ما في حاجة الى طبيب نفساني حقيقة انه نفرغوا عنده. فالناس كي ما تلقاش وين تفرغ وين تحكي وين تتكلم وهي ضربتها dépression، يوليوا يعملوا في حاجات psycho، ترى كيفاش نسميها، معناتها ce n'est pas crédible. فهمت؟ معناتها انا مانيش ضد الحملة، هو اني قلت لك اول حاجة قلت لك ربي يفرج عليه، معناتها سامي الفهري لبناته والساعة والعائلته. فهمت؟ خاصة أنت كنت عاطف بن حسين، راك كنت اليد اليمين نتاع سامي الفهري ونعرفوا الشيء هذايا، وأنت كنت تكون في الممثلين نتاع وتدير فنيا الممثلين نتاع مكتوب وتدير الممثلين نتاع casting، وين أنت وين سامي الفهري؟ هذا اللي كنت نتصوره، معناتها هذا اللي كنت نتصوره اللي تحكي فيه أنت، كنت نتصور أني أنا معناتها نتصور أني أنا كنت شريكه في بناء فكرة والا تصويره، والا معناتها تصويره، مانيش مخرج انا سينمائي ولا مخرج تلفزي، اما معناتها الممثل هو بيدو تصويره في التلفزة. معناتها كنت شريك معاه في انا نخلقوا هكا وجوه جديدة، تصويره جديدة، حلمتوا حلمه مع بعض. ولا كنت نتصور انه انا شريك في الحكاية هذيك، معناتها باتم معنى الكلمة، مش ماديا bien sûr، مانيش شريك ماديا. في الواقع شنو صار؟ في الواقع صار انه في الاخر ما نعرفش فك علينا في الواقع شنو صار، معناتها باش انت كنت نتصور كنت شريكه. اي كنت نتصور يا اخي، مانيش شريكه، ما طلعت مانيش شريكه وكاو. معناتها علاش تحب نفسرها لك اكثر من هكا؟ هل كان عاطف بن حسين كان ورقة رابحه لسامي الفهري هكا نفهم معناتها هكا؟ ما كنا زوز ورقة رابحه لبعضنا في وقت من الاوقات. انا grâce à مكتوب الناس عرفتني وكذا وترشنيه، وهو c'est sûr grâce à moi ربح حاجات وفهمت. علاش تحرقت الورقة عاطف؟ على خاطر فما ناس، برشا ناس تحب تحرقها، معناتها تشعلها، فهمت؟ انا فما برشا ناس كانت تغير من علاقتي بسامي الفهري وتدخل ولاد الحلال معناتها في انهم يهزوا له برشا كلام ويجيبوا لي انا برشا كلام وكذا، وتدخل الطبيعة نتاع البشر وتدخل فهمت؟ معناتها هذا اللي صار، معناتها حتى في الصحافة وصلوا عركونا، فهمت؟ معناتها des articles خرجوا. شكون اصطاد في الماء العكر بيناتكم؟ bien sûr، فما وشكون يتاثر وشكون ما يتاثرش، فهمت؟ ce qui fait voilà، معناتها تجربه بالنسبة لي انتهت ولا كملت ولا وفات ولا ما نعرفش شنو مستقبلها. فقط انا بالحق معناتها نتمنى له ربي يفرج عليه، لبناته ولعائلته معناتها. واضح.